يا ميت اهلين وسهلين ومرحبتين، يا عليم الله انك نورتي بيتك. هيك هيك يا منظوم، بتهون عليك العشرة؟ الله يسامحك، لا هانت ولا شيء، ليكك منورة بيتك والحمد لله. الحمد لله. والله وانا كمان اشتقت للبيت كثير. هي رجعتي اختي، حتطلع من بيت ابوك عروس معززه مكرمة. ليش في احلى من البنت تطلع من بيت ابوها اللي هو عزة وسندها؟ شو عم تعملي؟ ليش لا؟ لك لا، مو على بني بدك تروحي انت وام انيس تعزموا العالم. ايه يا عمو والله ما بقى نلحق. لك خلوني القط نفسي واجلوا العرس لبكرة. لك يا عمي بتأمر ام محمد، بكره بكره. يا سمعينا زلوطه امي. ان شاء الله الف مبروك يا بنتي، الف مبروك. الله يبارك فيك يا.